مالكم هجمتوا وكلكم البارح ناض فيكم الصرع وناض فيكم الهبال وناض فيكم بزاف ديال الحوايج؟ علاش سعاد تقول الغزاينو ديالي؟ علاش ما نوضتوش نهار اللي قالتها الاخرى فاش قالت له راه كيبوسني وكيعنقني وكيخطش لي في شعري وكيديسارجيني، ولينا بحال التليفون تيتشارجا؟ علاش ما نوضتوش تعايروها وتقولوا لها داك الشيء كيبقى الاسرار ما بين الرجل والمراة داخل بيت النعاس ديالهم؟ هذاك الشيء اللي كيديروه في راجلك راه حرام تعاودي على برا، راه ماشي مزيان لا في ديننا ولا في دين الاسلام. علاش ما نوضتوش يا بعض القنوات تثبطوا؟ او دابا منين سعاد تتهاجم القتل، كتهدد بالقتل وتيهددوها غادي يقتلوها قبل الجلسة، علاش ما نوضتوش ديروا تقولوا هاد الشيء فين راكم غاديين فيه؟ حشومه هاد الشيء اللي وصلتوا ليه. واش البصيرة تعمدكم حتى لهاد الدرجة هادي، ولا ما بقيتوش تقشعوا، ولا وسخ الدنيا صايي، وسخ الدنيا خلاكم ديروا الجرائم اللي ما كنتوش ناويين ديروهم؟ جاوبوني، جاوبوني يا بعض القنوات اللي خارجين البارح اللي فمكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لخوتي وخواتاتي فيما كانوا، تحياتي للمتتبعات متتبعين فاتحة فعيلة الخير فيما كانوا خوتي وخواتاتي. مرحبا بالناس اللي كتلتحق جديدة ومرحبا بالناس القديمة. شكرا على les likes، شكرا على ال partage، مردودة لكم في الخير ان شاء الله، ونتمنى الله سبحانه وتعالى هو اللي غادي يجازيكم ويجازيكم بالخير، وكل اللي كيتمنى شي امنية الله يحققها له، وتكون عندكم حسنات في جنة فردوس ان شاء الله نلقاوها ليها خوتي وخواتاتي، لان الدنيا ما بقات ما تعجب. خوتي ما تحرمونيش من هذا الفيديو من ال like وال partage، وهودوا الخانة التعاليق عطيونا رايكم، كتبوا جوج ثلاثة ديال التعاليق لاخواتي الله. درك غادي ندخل للمسكين. انا البارح راني قلت لكم déjà عندي اوديوات اخرين مازال غادي نحطهم، عاد غنسي شوية غادي نرجع نحطهم. انا سمعت بزاف الحوايج من عند بوكريشه شنو كيدير، ماشي غير باغي ينتقم من الزروالي. اي واحد كيمشي عنده خصو يحرضو باش يجمع واحد المد، يعني بحال كنقولوا حنا يجمع واحد العدد ديال القنوات الصغرى يوليو بحال اللي حنا كنشكروه غير هو، باش نغلبوا على سعاد. حنا ما كنتشراو ما كنتباعوا، كل واحد تيخدم بضميره في هاد الساعة هادي. حنا ماشي شكامه باش غادي نوصل لك ال message ابو كريشه، حنا ماشي شكامه، حنا ماشي بياعه، حاشاك لله. حنا جينا بعرق كتافنا، خدمنا بلاد اوروبا وخدمنا بعرق كتافنا، كنا بغينا نبيعو كون حنا ما عرفتش وصلنا. حنا ماشي شكامه اخويا، حنا داكشي اللي كنشوفوه اللي كنسمعوه تنخرجوا نوضحوه للمتتبع، تنعطيو له النقاط فوق الحروف، كنقول له هاد الحاجة ها شنو ها شنو، لان هادوك الناس راه كتصوري من عندهم اي حاجة توقع. متتبعين فاتحة فاعله الخير، هاد السيد هذا ولا تيتدمر على سعاد ولا باغي يطيح سعاد. انا ما غنقول لكمش راه باغي يقتل سعاد، لا ماشي هو، انا ما سمعتش بالله هو باغي يقتل سعاد. كاينين وحدين اخرين اللي السم قاتلهم. حنا ما ندوش الذنوب اخوتي وخواتاتي، ما نكذبوش على سيدي ربي، نكونوا منطقيين ونكونوا صريحين. ما غاديش نعطي لكم واحد الهضرة فيها الكذوب نقول لكم لا بوكريشه راه تيهدد باغي يقتلها، هو راه تيهدد باغي يطيحها، باغي يطيحها، باغي يحيدها من هذا العالم هذا، لان قال لك شوهاتو وشوهت حتى بالاخر بالجسم ديالها. يعني عطى البارح الميساجات للقنوات اللي ناضوا ضربوها في سعاد، اللي قال لك كتاجر بالجسم ديالها، تاجرت بنتها ودرك راه كتاجر بالجسم ديالها. سمعوني مزيان، باغادي نقول لكم يا بعض القنوات نهار اللي خرجت الاخرى كتهضر وتقول لك اجي شوفوا الغوز ديالي وسيروا سولوا بوكريشه على الغوز ديالي، علاش ما نطوش داك الساعة هاجمتوها وقلتوا لها هذا الشيء حرام ديالنا وديال الاسلام، داك الشيء كيبقى ما بين الرجل والمراة. شكون هذه اللي عندها غوز؟ الله ينعل الكاذب، بركة من كلشي كحل مسود. ما تغطيوش الشمس بالغربال، ما تكذبوش على رسانكم. ما فهمتش انا شنو هو هذا الغوز لحد الان. الى المنطقة الحساسة كلشي عنده كحل مسود، بنادم انا نضحك ما يكذبش عليكم، بنادم شي وحده عندها الغوز. كتقولوا شي كلمات وكتقولوا شي حوايج بعض المرات انا كنتجاهلهم، كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شنو هو هاد الغوزي؟ شنو وصلتوا شي حوايج غوزي؟ شنو هما هاد الغوزي؟ راه اللي عندي عندك عند وحده اخرى. راه بركاو قولوا كلشي كحل بحال القدرة، علاش باقيين كتقولوا كلشي غوزي؟ شكون هادي اللي عندها غوزي؟ يا بركاو من الكذوب وبركاو من التحرميات وبركاو من الاخر. ونوضتوا تهاجموا سعاد، بغيتوا تطيحوا سعاد. يا بعض القنوات اللي كتدمروا على سعاد، سعاد دايرة، سعاد فاعله، سعاد تركه. لا لا، سعاد ما تركه، سعاد نتوما اللي خرجتوها تهضر. سعاد كانت حبست الملف، كانت سكتت، كانت بينها وبين القضاء وساده فمها، ولكن كنتو هاجمتوها يا بوكريشه. لا انت لا الزوجة ديالك، فيما تنوضوا تسبوا لها امها، تسبوا لها باها، تطيحوا لها الهضرة، هاجمتوها بمعنى الكلمة. ناضت دفعت على الراس ديالها، هي راه متاكدة 100%، متاكدة 100% راه بوكريشه كان كيمارس الجنس على بنته. هي بينها وبين ربي سبحانه ولا هو. انا ما شفتش اخوتي، العلم الله، العلم الله، نقولوا العلم الله، ما نكذبش على ربي ونحمل المسؤولية على راسي وغدا غتسخسخني الموت. هي كتقسم وكتقسم بربي الاعلى، قالت لك الا كان بوكريشه كيمارس الجنس على بنته، وبنته عاجبها الحال مع باها، وبوكريشه راه يتزرب باش يتزوج بنته باش يتهنى منها، باش يسد هذا الموضوع هذا. حنا كنقولوا من هنا للمحكمة الا كان vraiment هو المغتصب الحقيقي، خصنا يكون المشنقه، خصنا يكون العذاب، باش يكون عذاب الاباء وحدين اخرين. راه كاين بزاف اخوتي اللي كيغتصبوهم باهم وكيغتصبوهم خوتهم، لان ولينا كنشوفوا شي حوايج. كاين الناس الله يستر كتمرض مرض عقلاني، وكيكونوا كيشربوا الدواء ديال الاعصاب، وكيكونوا كيشربوا بزاف ديال الحوايج ولا la drogue ولا je sais pas، كيوليو يديروا شي حوايج خارقين للعادة، كيوليو يبانوا لهم بناتهم، je sais pas، مرض نفساني. هذاك الانسان كيكون مرض نفساني. راه باش يمشي شي واحد يتوشي بنته هو ماشي مرض نفساني، راه impossible. راه المرض النفساني ولا كيشوف بنته غليظة ولا عرات. علاش كيقول لك البنت خاصها تستر قدام باها؟ الشيطان تيزيد البنادم يدير شي حوايج ما يجولكش العقل ديالك. ولكن باش نقول لكم نتوما اللي تتهددوا باش تقتلوا سعاد، ماشي ما كايناش السيبه اختي في البلاد، راه كاين المخزن، كاين القانون، كاين القضاء في البلاد ديالنا ما شاء الله. واش كاينه السيبه باش نتوما غادي تهددوا تقتلوا المراة وهي القضاء ديالنا ما كيديرش خدمته؟ علاش كتشوهوا بلادنا؟ راه كاين القضاء، راه يتحاسبوا ويتعاقبوا، راه كاين القضاء. الله ينعل الشيطان الحرامي، غير اجي قطرة ولا دبانه، راه روح هذيك اختي العزيزة، راه روح باش غادي لا خاص كيديروا كيفاش يديروا يقتلوا. سعاد ديري très attention مع جنابك، لان بنادم مريض في عقله، يقدر يشري لك شي واحد باكية الكار ولا قرعه الشراب ولا يدور معاه ولا يرشي، ولا بنادم درك محروم من كل شيء. ما نكذبوش على سيدر، كاين بنادم اللي يقدر يدير اي حاجة، يتشرط لك الكماره. انا اللي خايفة منها التشرط ديال الكماره، هو اللي صعيب. الا شرط لك الكماره و surtout الا دار لك الزيزوار فيه الثومه وشرط لك الكماره، واخا تخيط داك ما كديرش حتى عملية تجميل، لان خص الانسان هذه باش يخاف منها. هادو اللي انسان انا كنقول سعاد خافي منها، لان علاش وليتي كتحكي لهم على الدبره، وليتي كتشوهيهم. بحال البارح سعاد خرجت وقالت في ال live ديالها انا تلاقيت مع السريعة، قالت لك مع كنت نحيد حوايجي السيدة حله فمها فيا مع الدورة، قالت لك اللي درت ما بقيتش قشعتها قدامي، ما بقيتش شفتها قدامي، طارت هذيك السيدة. خارجين بعض القنوات كيقولوا كيدعوا بلا السريعة شدت الهضرة مع سعاد شدت الهضرة مع سعاد وقالت لها بالله عليك وهادشي هادشي ما قالتوش سعاد، هادشي ما قالتوش سعاد، بركة من تزيد ديال الهضرة. هادشي ما قالتوش سعاد، قالت لك انا يا كنت نحيد حوايجي السيدة حله فمها فيا، قالت لك الدورة اللي دورت وجهي لقيتها حله فمها فيا، قالت لك الدورة اللي درت هكا السيدة غبرات هربات ما بقاتش قدامي. شي قنوات خارجين كيدعوا كيقول لك لا شدت الحديث مع سعاد، لا هضرت مع سعاد، لا داكشي كله ما كاين منه حتى شي زفته. ما تبقاوش تطلعوا المشاهدة على بالكذوب، ما كاين منه حتى شي زفته. واش بالله عليكم واش شي كيكره شي وشي ما تيحملش، عاد غتشد هي الهضرة مع سعاد وغاد تقول لها دات لها بناتها، دات لها راجلها، دات لها بزاف ديال الحوايج. هاد السيدة هادي ما تقولوش لا هاد السيدة هادي الراجل كان بوحدو وتزوجت به، لا هاد السيدة هادي هي اللي قلبت على بوكريشه، هي اللي اتصلت بوكريشه، هي اللي كانت متتبعه ديالو، عرفت الراجل عنده المراة، عنده الاولاد، عنده 4 ديال الاطفال وعنده الاولاد. علاش ماشي اتصلي اختي بالراجل؟ علاش ماشي اختي اتصلي بالراجل وتقولي له بغيت نتزوج بيك؟ علاش اختي انت عارفه الراجل عنده مرته عنده ولادو، انت اللي تماطيتي الحبل، واختي تحملي مسؤوليته، الضربة اللي جيك القضية تحملي مسؤوليتها. انا كنقول لكم راه ما بقاش بزاف، واحد الزمان قليل، واحد الوقت راني كنحس به بقى غير واحد الشكيك منه، غير واحد شوية، راه غادي تخرج سريعة تضرب في الزوج ديال عقلو على الكلمة اللي قلتها لكم، لان كياكلوا الحرض، كياكلوا الدق، كياكلوا السب، كياكلوا القذف. عرفتي نهار اللي ما يديروش الفيديوهات نهارهم كحل، نتوما ما صلاحش عندكم تشوفوا هذاك بوكريشه حسابكم ساهل، راه اكبر خنز فوق الكره الارضية. عرفتي ملي كيخرج شي الفاظ وشي كلمة تعفيه تكرهيه. علاش هاد الانسان غاب هاد اليومين؟ راه عرفتي تعفيه وتكرهيه، راه اللي فتحت راسو راه ما تصوروش. خبيث كيدير داك الضحكة الصفراء قدام الفيديو، من مور الفيديو خبيث ما كيسواش، ما كيصلحش. الراجل اللي كيمشي عريان قدام بناتو شنو سنيتو من عنده يعطي لبناتو؟ غادي يعطينا غير الويل الكحل. المتتبعين ديال الفاتحة فاعله الخير، انا خرجت نوضح شي نقاط فوق الحروف، انا ما غنزيد ما ننقص، ولكن انا كنقول لكم هاد التهديدات اللي كيجيو لسعاد، كاين المخزن، كاين القضاء في البلاد، ما كايناش السيبه. حنا كجاليه كنعيطوا كناشدوا الحموشي يتقعد يدير خدمته. اللي كيتهم هاد السيد وعارف شي حاجة بلا سعاد غتعرض للقتل ولا سعاد راه كتعرض لشي حاجة خايبة، بغينا كنعيطوا للحموشي يتدخل في اقرب وقت. خاص القبض على هاد الناس هادو، لان كتحرضوا الفساد وتتحرضوا القتل في بلادنا، تتشوهوا بالصورة ديال المغرب ديالنا. حنا المغرب ديالنا شي حاجة كبيرة كنفتخروا به، ماشي تنطيحوا به. يا بعد الجهلاء، يا بعد الحرارين ديال المغرب، حنا ما بغيناش المغرب ديالنا يكون هكا. حنا المغرب ديالنا شي حاجة كبيرة كنفتخروا بها قدام العالم. تجيو دابا نتوما طيحوا بالمغرب ديالنا، طيحوا بقيمته، طيحوا بالكرامه ديال المغرب ديالنا. زعما ما كاينش القضاء، انا عارفه كاين القضاء وكاين المخزن قوي في بلادنا. راه سيدنا تحياتي ليه كيدير ما اكثر من المجهودات ديالو باش كلشي يكون في السلم والحفظ، ماشي غادي يجي هذه دبانه غادي تقتل. لا vraiment كاين هادشي. خص بعض هاد القنوات اللي قالوا كاين هادشي وعارفينه وسامعين الاضوات ديالو، خص كلشي يمشي يتعاقب، لان هادشي كتحرضوا للقتل، كتحرضوا شي حاجة خطر ما كايناش في العالم. خصكم تهضروا منطقيا، ماشي غير داويين خاويين وليتو غير تدفشوا. لا ما كاينش هادشي. خاص كل قناة تراقب عند القانون، يمشيو يتعاقبوا كاملين. الا كنتو عارفين شكون اللي كيتحرض على سعاد، شكون هو اللي غادي يقتل سعاد، شكون هو اللي كيخطط لسعاد، هادشي ما بغيناش يسكتوا عليه، بغينا نهضروا عليه اليوم وغدا. خوتي خواتاتي ترقبوا الفيديو د غدا، مازال غادي نخرج ونزيد نعطي هادشي هذا، ما غاديش نحبس هنا لان زادوا فيه وفايت القانون. انتم في رعاية الله وحفظه، خليتكم على خير وبخير ان شاء الله.